اليوم يلي انقتل فيه أبوك وانخطفت فيه أمك كان أسوأ يوم بحياة عيلة أصلان بيك. هدول علموا على شرفنا وكبريائنا. ريان شادو، اللي لشوف رح تقدر تنتقم لعيلتك؟ وحياة اللي خلق الكون إني رح آخذ بتارنا بدون ما أتردد لحظة. عنا قريب كتير رح تشيلي هالشال الأسود من على راسي. ميران! اسم حفيدي هو ميران، ميران أصلان بيك. ما رح انسى اللي صار بيناتنا طول ما أنا عايشة. ميران رح ياخدوكي على الموت هلا، وأنا بدي أنقذك منه. إذا المكان يلي رح تاخذني عليه الجنة ما رح ضل فيه ورح أهرب. زهرة الثالوث ابتداء من السبت يوميا بعد الأخبار على LBCI.